AM Sport. تعادل ريكاردو على اقصى الطرف الايسر وعرضيه ومتابعه وريكاردو جول جول التعادل عن طريق عبد الله الدوسري. الكرة احبت، بحثت عن عبد الله، اضاع فرصة في بداية المباراة، لكن الكرة بحثت عن عبد الله وبحثت عن الشباك، وجاء هدف التعادل. جاء هدف التعادل بعد لقطة وبعد عرضية كانت في المكان المناسب، وكانت عند ريكاردو اللي سدد بكل قوته. قاتل حارس القادسية على هذه الكرة، لكن في النهاية اللمسة الساحرة من عبد الله الدوسري ليسجل الهدف الأول للفريق الأهلاوي وهدف التعادل في هذه المواجهة عن طريق عبد الله الدوسري في الدقيقة 26. إذا هدف التقدم اللي كان من جانب القادسية فتح الطريق للأهداف الأخرى، هذا التعادل. مواجهة ويسجل الهدف في الدقيقة 19، يبحث عن الثاني، لكن الآن مضطر أن يدافع بالأهلي والقادسية. دائما تكون المباريات في قمة الإثارة، في قمة السرعة، فريقين دائما يبحثون عن لعب كرة القدم، يبحثون عن تقديم الأجمل، وفريقين تميزوا على مستوى أيضا جمالية اللعب في كرة القدم، على مستوى تقديم النجوم المواهب. سيف يبحث عن المساحات، يمرر في الطرف الايسر، استلام ممتاز للاعب ايضا يلعب بمعنويات عاليه بعد ان سجل 24 نقطه. بهذا الرصيد من النقط لن يتمكن من الوصول للمركز رقم 12، وهو اخر مركز يعطي فرصه للاستمرار في هذه البطوله. على الهدف الثاني تلعب طويله بعيده عن الكل، صعبه، لكنها في النهايه عند عبد الله الدوسري يسيطر على هذه الكره، و رمية جانبية يتم احتسابها لمصلحة القادسية في هذه اللقطة على ما يبدو، أو لمصلحة الأهلي. لمصلحة الأهلي 10 دقائق متبقية على نهاية، مع نقلات كثيرة قبل أيضا إيصال الكرة للمهاجمين. هذه ترسل برأسية، دارسي وصلت. أصبحت 5 دقائق، فعلا ضاع الكثير من الوقت في الاصابات، لكن هذه انطلاقه سريعه والحكم يحتسب خطا في هذه اللقطه، مع ستكون البطاقه حاضره في الملعب من اجل مشاهده مباريات فريق 21 سنه. وهذه كره ترسل لكنها ايضا باتجاه اداء الشوط الثاني اكثر، وهذه تمريره في المساحه في الجهه اليمنى مقطوعه وتدخل وخطا، خطأ لمصلحة واحد من نجوم هذه المواجهة. حقيقة عبد الله الدوسري يقدم أداء رائع. الهدف اللي سجله في الشوط الأول أيضا أعطى المعنويات أكبر للاعب. كرة ينجح، فرصة الآن التمرير، التحضير لتسديدة تنقذ في آخر لحظة. تعاون أيضا آخر